احنا ما زي المطر بتجيف يا الله، ولا زي البروق تشلع. دخلتها بمسام الروح غلبني من اندهاش اطلع. دخلتها لي بابي خريف، رمتني على البلد مقنع. بنتني من المحبة صروح، كتبتها في غناي مطلع. دي منها والكلام بيجيف، ولا بنقال ولا بيرجع. هي ما زي غابة الأبنوس، ولا زي النخيل في الطول. دي كان دخلت خطاك في تيها قل شي تمرقك مذهول. حروفنا كما القميح الروس، يضريها الهوى المخبول. عصية على الكلام وفيها حقها في الوصف والقول. بحور شعر الخليل قادوس غتس في لجها المجهول. يا غايبي وحاضر ديما معاي، حضور شاهد على الوجدان. رمت شتل الفرح جواي وسط غابات من الأحزان. بنت بيت القصيد في غناي حنين، به الحروف تزدان. أساسق والعشق في دماي، سرى وسكن الحشل والهان. بهادي السكتي ومنفاي، تهون جم طرفها الفتان. هي ما زي البنات من جم، ولا بنجر فوق النم. دي كان شرقت على الأوزان، يقوم نفس الشعر ينخم. ممرتك صوت بالأحزان، كحالها للبلد من جم. كما النيل موسم الفيضان، يعم بالخير وخير أعم. ملامحها تشبه السودان، وده المديها لون. يا سلام يا سلام.